العراق ثلاث ارباعه بايل بحلقه، ليش؟ شنو ربيان؟ تارس القاع. هاك. هذا مو يجون دول اهل الربيان بالليل، بس هاي ماشي مكسور. وين؟ من الساعة الصبح اجى واحد خذا له علاقة والله. كله خوش. صفي هذا يفيدنا للبس. بالليل. بس يابس هذا. يا بس غير ما تو بس قبل. واحد قد لك. ها؟ هذا اللي يدور على الربيان يلقاه جاهز. صايد خمس شانقات. والله اتحدى واحد صايد ثلاث شانقات بربيانه واحدة. ما خربان. داو يا خربان. هسه هذا شو يسوي له؟ غطى شوية بالماي. اي هذا مسلم، هذا العراق ثلاث ارباعه بايل بحلقة، ليش؟ قالوا لهم قبل، قالوا لهم بولوا بحلق البوسلمبح ها على مو تعرف تسبح. بايل بحلقة. على الهواء يريد يروح يصفي الهياله مالته، شو يوصلك؟ لا بطلت. مع الابلام وين وصلت؟